وقناتكم محبر مع أحمد إبراهيم. بصوا تراجع جديد بأسعار الدواجن. اليوم الاثنين 26 مايو، والفراخ البيضاء اتفقت 3 جنيهات وتتراجع 3 جنيهات من سعرها الأصلي. التالي السيسي خلال لقاء مع رجال أعمال أمريكيين مستعدون للتعاون مع المستثمرين الأمريكيين بالمجالات الاقتصادية، مستعدون لتقديم كل التسهيلات اللازمة للمستثمرين الأمريكيين. نتطلع أن تكون مركزا صناعيا كبيرا للصناعات الأمريكية. نتطلع لإنشاء منطقة صناعية أمريكية بالمنطقة الاقتصادية لقناة السويس. الاستثمار في مصر فرصة لأي مستثمر، وبها بنية أساسية جاهزة متقدمة. بالتالي طبعا ده يا جماعة عشان مينفعش الحلف ما بين السيسي وترامب ومصر وأمريكا يطور أكتر من كده، فعشان كده بنحاول نصلح الأمور. وأمريكا عملت مؤتمر اقتصادي لمصر ومصر حضرته، وكان في رجال أعمال أمريكيين والسيسي قال لهم الكلام ده عشان نصلح الأوضاع ما بيننا، عشان مينفعش الحلف يزيد أكتر من كده عشان مش في مصلحتنا. بس كده. التالي مصادر بالتموين للقاهرة 24 سحب 572 عينة بنزين من محطات، و7 فقط حين متطابقة، والقاهرة الأكثر ضررا. التالي الرئيس السيسي لوفد رجال أعمال أمريكيين. الشعب المصري لديه وعي كبير بالظروف المحيطة والظروف الاقتصادية الصعبة الناجمة عن الأوضاع الجيوسياسية بالمنطقة، ونتطلع لإنشاء منطقة صناعية أمريكية باقتصادية قناة السويس. ودي صورة الرئيس السيسي يا جماعة، دي صورة الرئيس السيسي. بس كده يا جماعة، نرجع لكم في أخبار مصر وأخبار العالم، أخبار جديدة. وشكرا. كان معكم أحمد إبراهيم، وشكرا.